يا الله، السلام عليكم شباب، عيدكم مبارك وايامكم سعيدة وكل عام وانتم بخير ان شاء الله. شباب، set استرالي قزم ليموني خط اول. شباب، هاي مواصفاتهن قدامكم، خط اول. هاي هذا الديج وذن الدجاجات، طيور خط اول شباب، ما ناقصهن اي شي. الدجاجات كلهن بياضات شباب. عندي 4 سيتات، عندي 4 سيتات. سعر السيت 150,000، مضمونات من كل شي، بيض وشد وصحة. واللي يريد بيض شباب هم موجود عندي بيض، اللي يريد بيض هم عندي بيض مالتهن. مكان بغداد الحسينية مال راشدية، الرقم مالتي راح اخليه بالوصف، اضافة الى الرقم مالتي راح اخليكم الروابط مال القنوات البقية. هاي اشكالهن قدامكم، ما ناقصهن اي شي، والبقية الموجودات هم مثلهن وبعد احلى هم اكو. 4 سيتات، السيت ب150، يعني مناسب جدا. والدجاجات كلهن بياضات وضمان الشد. يحب يشتريهن يتصل بي، ما عنده رصيد الرقم مالتي نفسه بواتساب، يتصل بي على الواتساب. واللي يريد بيض هم موجود عندي بيض، موجود عندي تقريبا 12 بيضة، صار لهن يومين بس.